حميده. هضر. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحين؟ كي داير وليداتكم؟ كي داير معز عليكم؟ دابا انا في الجرده ديالي هنايا وتحت الكرمة ديال الكرموس تنصيبو قنفود. ها عند قنفود فيه الشوك. ها قنفود وراه تيدار العيالات، المراة اللي ما تتولدش واخا تكون 16 عام تيشدوه يعشبوه وتتولد به المراة. ها والله الا تبارك الله، ها تيديروه في المرقه وتيديروا ليه العشوب وتتاكلوا المراة وتتولي تولد. ها انت المشاهدين، ها انت هذا راه قنفود. ها فمو، ها لا تخنصوب ليه فمو بالله. كي تيتشوفوا المشاهدين، ها هو القنيفيد، ها هو. شوف الفم ديالو، شوف ها دابا تيجيو يذبحوه. ها هو فمو، ها هو. شوف تبارك الله، شوف ما نعذبوش مسكين. ها هو رجيلاتو، ها هو يديه، ها رجيلاتو، ها هذا القلفود، هذا قلفود البلدي. ها فهمتو؟ يا ربي يا ربي يا ربي. وهذا المشاهد راه قلفود هذا. صلى على النبي. هنا في الكرمة. هذا المشاهد والله الا نسلنا في الكرمة هنا، وراه الزوين هنا اللي سخون هو يا راه المراة اللي ما تتولدش تعشبو وتتولد. ودابا كون ديتو كون ندي نبقى نعطيه الماكلة وخا ندي معايا تلسله، ونبقى نعطيه الماكلة ونعطيه الخس ونعطيه، وغادي يولي قدو قداش يكبر. دابا هذا عاولد صغير، ها هو، ها هذا عاولد صغير. نديه في الصلاة سي محمد، ديه ندير نبقاو نعطيه الماكلة وياكل تيكبر. ها شتي ثانية هذا المشاهدين والله الا سيدي غادا نديه وغنتهلا فيه وغنوكلو نعطيه الخس تاكل المجاره ديال الخضرة، وغنديه معايا كلسله. انا راه عاجي تعدي هنايا البلاد في العروبية ان شاء الله. جينا هنا نشوفوه، حفرنا البر زدنا فيه وزدنا في البر. انا غنوريكم المشاهدين البير اللي حفرتوه عاد زدنا فيه، كان محفور، ودابا زدنا الزرده تنسقيوها باش درنا ان شاء الله غادي نبنيو هنا. ودابا هذا راه غندي معايا تلسله باش غادي ندير ليه الماكلة وغادي يبقى ياكلها ونديها. ها هو، ولي كتبغى تولد نعطي لها في سبيل الله تاكله. غادي هانتوما المشاهدين تبارك الله البير هذا راه كان محفور البير، وين ما تعطيناش الماء باش نسقيو الزيتون ونسقيو الكرم. دابا راه زدنا فيه تبارك الله، قول زدنا فيه شي 8 متر في الغار وشي 6 متر في الغرق في البير، وتبارك الله عطانا الماء، تبارك الله عطانا الماء. انا غنوريكم الماء تبارك الله وتشوفوا تبقاو معايا المشاهدين. هانتوما الماء تبارك الله، ها هما الماء تبارك الله. هذايا هذا هو الماء المشاهدين. ها تبارك الله الماء وصافي تبارك الله الماء ديال البير، عرفتي غزال الماء. ها تبارك الله الماء حلو تبارك الله، صلى على النبي وغزال. وها الليمون اللي غتحسها ديالها هي الليمون. ها الليمون تبارك الله، ها الليمون، ها نتصور مع الليمون. ها هو يا الليمون هذا راه نافي المسكي تبارك الله. ها هو الليمون، هذا الليمون تبارك الله النافيل والحامض. هذه راه مزاحه، ها هي تبارك الله ولات تطلع دابا زوينة. هادشي راه الحامض ها هو. واجي اجي نوري المشاهدين كي غنبني ان شاء الله، كي غتوليو تجيو عندي ان شاء الله. مرحبا بكم، غنبني واحد الدويره في العروبية وتجيو عندي. هانتوما المشاهدين عطونا رايكم. هاي كنا غادي نبنيو وغنعطيكم شوف اللور الدار، تشوف اللور. دابا جا واحد الولد تيجيني مسكين ولد بنت عمتي، قال لك شوفوه احسن ما تشوفوه في الشمس. ودابا غنديرو الدار ان شاء الله، غنشوفو كيف غنشوفوه والدرج من الشمس وكلشي غادي ان شاء الله غنبنيوه هنا. ومنين نبني المشاهدين على رقبتي الا تجيو عندي مرحبا بكم. بغيتو كسكسو العروبية، بغيتو الفران اللي خبز ديال الفران بلدي، كلشي زين. المشاهدين ها هذا هو الرمان عاد ود لوسيا، وتبارك الله لاحق وزوين ومسكي. ها خيرات تبارك الله هنا الخيرات. ها هو تبارك الله ما تبيعوا ما والو، عاد تيصدقوا على الناس. ها تبارك الله الرمان المشاهدين زوين تبارك الله الرمان. ودابا راه طلعت لكم انا من الجرده وجبت لكم صاب ولدي واحد القنفود وانا جبتو لكم، وغنخليه تيكبر. والمراة اللي بغات ان شاء الله تعشبو نعطيها في سبيل الله، راه تتولد عليه المراة واخا تكون عندها 16 عام ما ولدت.